شو عامل بالعالم؟ مكسر الدنيا الليلة. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله. يعني عارف هيدا الشيء ولا تفاجأت؟ لا ما تفاجأت، الحمد لله. عارف جاي بدك تكسر الدنيا، ها؟ أكيد الحمد لله. اسمع، أولادك عم يحضروك؟ بنتي. بنتك ساندرا. ساندرا. قد عمرها؟ 3 سنين. 3 سنين؟ معقول تكون عم بتتابعك؟ أكيد. ليك نهاره الصبايا كلهم مجوز؟ شو صار؟ مجوز. مجوز. مرته حلوة، حلوة مرته كمان. اسم الله عليك. ساندرا. She's so cute. زوجتك لين، تحية كثير كبيرة لها. حبيبة قلبي.